السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة صلاح. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم طورطة عيد الميلاد او اي مناسبة كتجي لذيذة بزاف بمذاق الموز. رائعة هشيشة بزاف. خليكم مع الفيديو من الاول حتى للاخر. ما تنسوش تشتركوا في القناة وديروا واحد اللايك فضلا وليس امرا، ونبداو على بركة الله. عندي هنايا جوج العلاب ديال الكريم الشونتي، وعندي كاس ونص ديال الحليب، هنا عمرت كاس. وعندي هذا المنعش هذا ديال البنان باش تجينا بالنكهه ديال البنان، وعندي فلون ديال البنان. ضروري انكم تنسموا هاد الكريمه هذه لانها كتكون شويه المذاق ديالها ماشي زوين بزاف. ضروري كنبغيو نديروا ليها شي منكهات باش تجي المذاق ديالها لذيذ، وصدقوني بهذا المذاق ديال الموز كتجي لذيذه بزاف. كنفرغ هاد جوج ديال العلاب باش تعطيكم كميه كبيره. درت هنايا كاس ديال الحليب، وهذا الكاس هذا راه كبر شويه من الكاس ديال العنبه. الا كنتو غديروا الكاس ديال العنبه تقدروا ديروا جوج الكيسان، اولا ديروا كاس الاول عامر والثاني يبقى خاصو غير شويه. المهم هادو راه كبر من الكاس ديال العنبه اللي انا عبرت به. عبروا بالكاس اللي غادي يهز لكم هاد العصير هذا. بالنسبه للناس اللي في المغرب راه كيهز كاس، هو اللي غتعبروا به. كبيت هاد المنعش هذا في الكاس، يعني عطاني كاس عامر، ونفس الكاس عبرت به كاس ونص ديال الحليب على زوج ساشيات ديال الكريم شونتي. وغادي نزيد معاهم هذاك الفلون ديال البنان. صراحه راه كطربوها وهذيك الساعه كتذوقوها، راه المذاق ديالها كيجي لذيذ بزاف. المهم انا هنا استعملت النكهه ديال البنان، تقدروا ديروا النكهه اللي نتوما بغيتو. بالنسبه للشونتي راه كتاخذوها بالنكهه ديال الفاني باش نتوما كتنسموها على المذاق ديالكم، اللي بغيتو بالفريز اولا ديروا فيها شي بيرلي، اولا ديروا فيها اي نكهه نتوما بغيتو. صافي كنطربها هنا مزيان حتى كتطلع هذيك الكريمه. هنا انا سرعت الفيديو باش ما يجيكمش طويل. المهم راه كطربوها حتى كتطلع هذيك الكريمه، ما كتكثروش ليها بزاف. الخفق غير انها كتبان لكم صافي راه هي طلعت، كتحبسوا عليها. صافي كما شفتوا معايا هنايا طربت الكريمه ديالي. بعد ما كتهزوا هذاك الطراب وكتبقى شاده فيه، صافي كتعرفوها راه هي واجده. صافي بعد ما كتخلطوها كتقسموها. ضروري انكم تقسموا الكريمه في الاول باش تعرفوا القياس اللي غادي نديروا في الوسط، والقياس اللي غتخليوه باش غادي تمونطيوها من الفوق وغادي نزينوا به. ضروري انكم تقسموها، والقياس الكبير هو اللي كتخليوه لانكم غتمونطيو به من الفوق وغادي نزينوا به. كنخليها جانبا، وغادي تشوفوا معايا الجينواز اللي حضرت معكم في الفيديو السابق، واللي مازال ما شافش الفيديو غادي نخليه لكم في اول تعليق. درتو في الليل وخليته حتى الغد، بقى هو طري كيف ما خدمته هذيك الساعه كيف ما بقى. هنا انا راه خليته درتو في الليل وخليته حتى الغد الاخر في الليل عاد ما نطيت الكيكه. بقى هو غير انني درتو في كيس بلاستيكي وخليته بلا ثلاجه بلا حتى شي حاجه، كيبقى زوين الصراحه. وهنا باش غادي نسقيها بالحليب، يعني تبقاو تسقيوها بالحليب ولا تسقيوها بالسيرو وتصايبوا ليها السيرو. المهم انا باش ما نكثرش بزاف الحلاوه فضلت انني نسقيها غير بالحليب، باش بلا ما ندير السيرو يكون فيه حتى هو السكر وتجي حلوه بزاف. المهم كتشربوها مزيان. بالنسبه ليا انا ضروري كتعجبني تكون مسقيه بزاف. وانتم كتبقى عينكم ميزانكم، يعني الا بغيتو تسقيوها بزاف كتسقيوها، بغيت تخليوها غير شويه سقيوها غير شويه سقيوها غير شويه. درت هذاك السيركل باش تجيني الكيكه ديالي مونطيه. وكنحط هذاك الحصه الاولى ديال الكريمه، وهنا كما شفتوا معايا المعلقه راني تنيت ليها هذاك الراس ديالها باش انك تمونطيو بها بطريقه سهله، احسن ما انكم تمونطيو بسباتيلا. هاد الطريقه حتى هي راها زوينه وفعاله. نتمنى انها تعجبكم هاد الفكره ديال المعلقه كيف ما عجبتكم الفكره ديال الغلاقه اللي قطعت بها الجينواز. المهم مره فما تكون عندي شي حيله بحال هكا راه نحطها لكم في الفيديوهات. صافي كنحط الطبقه الثانيه حتى هي وكنسقيها مزيان بالحليب كيف ما كتشوفوا معايا، راه كنسقيها حتى كتولي كتبان فازقه مزيان بالحليب. وبالنسبه للجينواز هذيك الطرف اللي كيكون لتحت ديال الجينواز هو اللي كنخليه هو الاخير، هو الطبقه الاخرى. صافي انا راه كندير الحصه الثانيه اللي كيف ما شفتوا معايا، فرقت هذيك الكريمه
درت الطرف الاول درت عليه الحصه الاولى، والطرف الثاني درت عليه الحصه الثالثه، هذاك الكميه الكبيره هي اللي كنخليها. هنا كما شفتوا معايا بعد ما حطيت هذاك الطرف الاخير ديال الجينواز كنقلبها على هذا الشكل هذا باش تجيكم الكيكه مونطيه. وحتى بعد ما كتكونوا كتغلفوا بها في الكريمه ما كطلعش لكم هذاك الفرتيت ديال البابا ويجيكم مخلط مع الكريمه. هنا كتجيكم مونطيه مزيان وكتجي مقاده. صافي بعد ما شربتها حتى هي مزيان بالحليب كنقاد عليها الكريمه. بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش يديروا الحليب كيخافوا ولا يحماض ولا شي حاجه، هنا راه ما كتحماض ما حتى شي حاجه. بعد ما كتصايبوا الكيكه ديالكم كتحتفظوا بها في الثلاجه، وهي ما كتطولش يعني كتكال هذيك النهار ولا كتكال الغد ليه، راه ما كتحماض ما حتى شي حاجه. وبما ان دابا الحل بارد ما غيدير ليها الحليب حتى شي حاجه، وما كتزيان بعد ما كتبقى. صافي هنا مونطيتها مزيان، غادي ندخلها للثلاجه ونخليها. درتها في المجمد تقريبا واحد نص ساعه. انا درتها غير نص ساعه لانني كنت باغا نكمل ليها التزيين ديالها. خليوها حتى اكثر، خليوها حتى ساعه ولا ساعه ونص، مهم على حسابكم نتوما. بعد ما دازت عليها نص ساعه جبدتها، غادي نحيد ليها هذا السيركل هذا غير بشويه صافي، وغادي نكمل ليها التزيين ديالها. والتزيين راه كيبقى اختياري، كل واحد يزين بالطريقه اللي بغى. صافي هنا كما شفتوا الطبقات كيجيو باينين على هذا الشكل هذا. غادي ندوز عليها واحد شويه ديال الكريمه من الجوانب كاملين، غادي ندهنهم بشويه ديال الكريمه. هنا صايبنا حلوه ديال اعياد الميلاد او المناسبات اللي بغيتوها بلا ادوات. مهم خدمنا بداكشي اللي عندنا في الدار. المهم انكم تصايبوها وتفرحوا بها وليداتكم في الاعياد الميلاد ديالهم ولا في اي مناسبه بغيتوا تحضروها. كتصايبوها في الدار وكتكونوا عارفين شنو حطيتوا فيها، والاهم انها كتجي لذيذه بزاف. راه سبق لي وشاركت معكم بزاف ديال الطورطات في القناه، وغادي نخلي لكم وحده ولا جوج في اخر الفيديو ان شاء الله. صافي هنا كنمونطيها مزيان كيف ما شفتوا غير بسباتيلا. انا خليت لكم الفيديو كما هو سرعته ولكن ما نقصتش منه باش انكم تستافدوا منه بالنسبه للمبتدئات. هنايا خديت اللوز اللي سلقته حيدت ليه القشور ديالو وحمرته، هرمشته وحمرته. كندوزو على الجوانب كامل ديال هاد الكيكه هذه. درت انا هنايا اللوز، تقدروا ديروا الكاوكاو او تقدروا ديروا لوز ايفيلي وتقدروا ديروا الفيرميسال الاسود. المهم كيبقى لكم الاختيار، ديروا اللي درتو في هاد الجوانب هادو. وداك الفائض كاع كنحيدو وكنعاود نلصق على البلايص اللي مازال ما لصقش عليهم اللوز. كننظف مزيان هذاك الصحن اللي فيه الكيكه لانه هو اللي غادي تقدم فيه، ضروري كننظف ليه مزيان الجوانب. صافي بعد ما كنظف الطبسيل ديالي مزيان كندير هنايا شويه الكريمه. درتها كيف ما شفتوا معايا غير في كيس بلاستيكي، ودرتها في داك البوق ديال الحلوى. يعني كلشي ساهل وكلشي متوفر عندنا في الدار. وكندير بحال هكا وريدات في الجوانب، ديروا الشكل اللي نتوما بغيتو. المهم كتبقى الفكره كل واحد كيزين بالطريقه ديالو. صافي غادي ندوز عليها كامله بحال هكا من الجوانب وكنفينيوها مزيان باش كتعطينا داك الشكل ديالها كيكون جميل جدا، واكيد المنظر كيكون رائع. بالنسبه بعد ما كملتها جات على هذا الشكل هذا، غادي ناخذ هنايا شويه ديال الفلون ديال البنان اللي درتو مع كاس ديال الماء ودرتو كيطبخ حتى كيطيب هذاك الفلون، وخليته حتى كيدفى. ما تكبوش عليه وهو سخون لان غادي يذوب لكم الكريمه. خليوه حتى يدفى عاد كبوه عليها صافي. وكتخليوه درت غير الفلون ديال البنان مع الماء صافي. صافي وكتخليوه حتى كيدفى وعاد كتكبوه عليها من الفوق. ودرت هنايا واحد الوريده ديال الكريمه، حيت عطات ليا شويه الكريمه درت فيها واحد الوريده بحال هكا في الوسط. خديت شويه ديال الفواكه المعسله هذوك الحمرين ودرت واحد الطريف شويه في الوسط. وانتم زينوها باش ما بغيتو، يعني تقدروا ديروا بحال هكا شي وريده في الوسط، ديروا طريفات ديال فخومبواز ولا وريقات ديال النعناع، ولا ديروا ليها اللوز بحال هكا مهرمش من الفوق ديروا به خطوط، ولا تزينوها بالكريمه. المهم التزيين كيبقى اختياري، زينوها بالطريقه ديالكم. المهم انها كتجي لذيذه بهذاك المذاق ديال البنان، كتجي رائعه بزاف. انا حضرتها بمناسبه عيد الميلاد ديال ولدي. نتمنى انها تنال اعجابكم لانها فعلا كتجي لذيذه، كتجي رائعه بزاف. الفيديو ديالنا هنا وصل النهايه ديالو. بسلامه عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله.